السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت يا حبايبي لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار الفراخ البيضاء اليوم في مصر. الثلاثاء 10/9، السعر المعلن 73 جنيه، أما سعر التنفيذ 72 جنيه، وبالنسبة لسعر المستهلك 82 جنيه. ويا ريت ما تشتريش بأكتر من كده كمستهلك. أترككم في رعاية الله وأمن، وأشوفكم في فيديو جديد.